عسلامة الناس الكل. دونك اليوم باش نعملو ماكارون، باش نوريكم ساعه شنو هما لي زانغريديون، بعد نوريكم لي زيتاب دو بريباراسيون. الماكارون ماهيش غوسيت سهله ياسر، غوسيت صعيبه شويه، فيها برشا دي ديتاي لازمكم تحترموهم باش الغوسيت تنجح لكم. اي حاجه من لي ديتاي دوما معناتها ما تحترموهمش ينجم الماكارون نتاعكم ما ينجحش. هذاك علاش دونك تبعوا الغوسيت بالتدقيق على الاخر. باش نقول لكم انا تو شنو الحاجات اللي نستعملوهم من بعد اشاك فوا في كل ايتاب معناتها اللي فيها اون بريسيزيون معناتها لازم تتقال تنقولها لكم. اول حاجه حشتنا لهنا دونك للسيرو، حشت سكر و50 غرام ماء. لهنا عندنا 100 غرام ابيض عظم، تو نحكي لكم عليه ابيض عظم ما لازمش في نهارتكم ما تعملوه. عندنا لهنا 25 غرام سكر عادي، هذا باش نعملوا به اللي تسمى طون بور طون اللي هو لوز مرحي. تنجموا نتوما تشريو اللوز نتاعكم من غير ما تحمروه ترحيوه وكهو. وهذايا سكر غلاس، دونك ديما قد لازم. هنا عندي 150 غرام لوز مرحي ابيض، ولهنا عندي 150 غرام سكر محور سكر غلاس اللي هو، ولهنا عندي لو كولورون. لذوكم لي كولورون سواء تحبوا تعملوه ابيض نتوما ماكارون ما تحطولوش كولورون، والا تختاروا اللون اللي تحبوا عليه. الابيض العظم هذا كما قلت لكم لازم يكون يسميو دي زو فيي. شو معناتها؟ معناتها قبل ب3 ايام 4 ايام المستحسن، حتى 5 حتى ال5 ايام تنجموا معناتها ما اكثرش من 5 ايام خاطر تخافوا لا يفسدوا. دونك تنحيو الاصفر على الابيض وتخبيوه في الفريجيدير، تسكروا عليه بالكدا باش نهار بعد 5 ايام ولا 4 ايام نهار باش تعملوا الماكارون تستعملوه. لازم الابيض يكون معناتها قديم شويه من المستحسن، خير من اللي يبدا جديد. كيف لازم يكون ا تمبيراتور امبيونت معناتها بحراره الغرفه، مازالش يكون بارد ياسر مازال تخرج من الفريجيدير. دونك بعد ما تخبيوه نهار اللي باش تقراو حسابكم تعملوا الماكارون تخرجوه قبل بوقت باش ما يقعدش بارد ياسر. انا حكيت هذوما طلعوا لي 4 عظمات هكاكا حسب التقريب. ديما توزنوا خير لي زانغريديون نتاعكم خاطر كيما قلت لكم ماكارون ماهيش غصات سهله ولازمها برشا دقه. بها دونك باش ناخذ اللوز المرحي وسكر غلاس السكر المحور ذا، وباش نصفيهم الزوز دو تيل فاسون معناتها ما يقعدوليش فيهم هالكعابر هذوما كيك سوا اللوز والا السكر كيف ويهبطوا معناتها ندخلوا فيهم الهواء بلوتو. وهذاك هو اللي يتسمى طون بور طون. كي تلقاو في غوسيت مكتوبه طون بور طون معناتها سكر محور وبودر داموند مخلطين مع بعضهم ويبداو قد السكر قد اللوز. هذا دونك السكر تو بعد ما صفيته تو باش نكملوا نصفيو اللوز المرحي. دونك كيف نفس الطريقه نصفيو اللوز نتاعنا. كانوا خشين شويه عاودوا ترحيوش برشا حتى لين يخرج الزيت نتاعو. دونك تو اون فوا صفيتهم الزوز خلطتهم مع بعضهم. دونك طون بور طون تاعي حاضر باش نتعداو ليتاب سويفونت. تو باش ناخذ لي بلون في دوكم تاعي، باش ناخذ السكر، باش ناخذ مش 150 غرام 25 غرام. دونك باش نحط شطر برك نتاع الابيض نتاع العظم اللي حضرتهم. دونك حكايه 50 غرام الحقيقه بالعين انا كما تشوفوا جوست شطر مش مشكل، كان 10 غرام 20 غرام زايده ولا ناقصه مش مشكل. باش نزيد معاها دونك وجو في لي مونتي اون نيج. دونك هذاك لو بيك دوازو الفورم هذيك نعرفوا بها لي البلون نتاعنا حضروا. تو باش نعملوا السيرو. دونك انا ديما جو بريفير لي ماكارون اللي يتعملوا بالمورانغ ايطاليان. شو معناتها مورانغ ايطاليان؟ معناتها المورانغ اللي تتعمل بالسيرو. جو لا بريفير على الماكارون معناتها اللي يتعمل بالمورانغ فرونسيز ولا المورانغ سويس. ديما ظهر لي تجي ابن تجي موالوز من الداخل ويجي من برا كروكون. دونك هذاك علاش نحب معناتها المورانغ ايطاليان. حطيت لهنا 200 غرام 250 غرام سكر قلت لكم عليهم بلوش حطوا معهم سيرو. باش نزيدوهم 50 غرام ماء. ديما كي باش تعملوا سيرو هكا من غير قارص لحد شيء ردوا بالكم الحراف هذوكم الكل حاولوا بسباتول هبطوا السكر ما تخرجوش الحراف بور كو لو سكر نو كريستاليز با. دونك باش نجي هكا على الحراف نهبط السكر اللي واحد من الجناب وباش نحطو على الغاز يغلي حتى لين يوصل لتمبيراتور 110 دوغري. الترمومتر في الحاله هذه لازم باش تعرفوا التمبيراتور بالضبط. دونك حاولوا سينو تنوريكم انا تيكستور كان تحبوا تعملوا بالعين. اما كيما قلت لكم ماكارون راهو غوسيت صعيبه معناتها لازم فريمون تحترموا كل شيء فيها. حطوا السكر والماء على الغاز ما تحركوش، حطوهم كيما ريتوني انا صبيت فوق بعضهم وحطيتهم على الغاز خليهم حتى لين يغليوا. وبعد ما يغليوا ابداو قيسوا في درجه الحراره لازمها توصل 110 درجات من غير ما كيما قلت لكم تحركوا بالكل.
تاعي السيرو بدا يغلي كما تشوفوا. باش نحطوا ترمومتر، ما نحطوش لاصق في القاع نتاع الكاسرونه باش يعطينا تمبيراتور صحيحه. دونك شوفوا السيرو نتاعي تا وصل ل 110 درجات. دونك باش نسكر عليه نوريكم شنو باش نعملوا. حبيت نوريكم طريقه تنجموا تعرفوا بها من غير ما تستعملوا دونك ترمومتر. تجيو هكا تحطوا نكته، شوفوا النكته كيفاش ما تحلتش معناتها السيرو كمان عاقد شويه. دونك تجيو هكا بصوابعكم. حاب نوريكم دونك الطريقه. شوفوا السيرو كيفاش هكا يعمل شويه خيوط، يبدا التكستور نتاعو كي العسل. دونك يبدا السيرو شد روحو هكاكا تعرفوا اللي السيرو نتاعكم احضر من غير ترمومتر. نركضوها معناتها فيتاس موين ونبداو نصبو في السيرو اللي حضرناه بشويه بشويه. عاود اونكيلي كما لازم تخيل. نركضو في الوقت فيتاس موين. دونك بعد ما تصبوا السيرو تقعدوا تركضوا حكايه 10 دقائق حتى لين الميلونج تاعكم يبرد كومبليتمون، يوصل حكايه 40 درجه. المهم كي تمسوا نتوما هكا تلقاوه برد، مش اسخن من يدك. هذاك شنو لازم يكون، مش لازم يكون بارد بارد بارد. المهم معناتها انت تنجم تمسو، معناتها كي تمسو هكا تحس فرد سخانه كيما يدك كيما الميلونج. دونك شنو ناخذ توا الطومبورطون نتاعي هذاك اللوز اللي خلطناه بالسكر، وباش نخلط معاه بقيه ابيض العظم. دونك نخلطوا ابيض العظم. تنجموا تحطوا الكولورون زاده، والا كان تحبوا تعملوا برشا الوان دونك خلطوا الميلونج الكل ومن بعد اقسموه كل واحد تزيدوه الكولورون مع اللون اللي تحبوا عليه. تو باش ناخذ المورانغ اللي حضرناها باش نقسمها على مرتين ونخلطها مع الميلونج بتاعي هذا اللي هو السكر واللوز والشطر نتاع الابيض العظم. دونك حطيت الشطر لنا باش نخلط فيه بالسباتول. لازم نكمل نحط الشطر الثاني بعد ما خلطت الشطر الاول. غادي نعملوا في المكروناج اللي هو لازمكم تبداو تعملوه ملي تبداو تخلطوا في المورانغ مع الطومبورطون والابيض نتاع العظم. دونك شنو المكروناج؟ هو تبداو تخلطوا هكا حتى لين باش تردوا التكستور معناتها نتاع الميلونج تاعكم بلوز اونكتوز معناتها وتردوها بلوس سوبل. دونك تخلطوا بالسباتول هكا تراوها باش تراو التكستور نتاعكم باش تتحل شويه. ما لازمش معناتها تعملوا المكروناج ياسر على خاطر سينو يولي لكم بريباراسيون تاعكم جاريه برشا. دونك لهنا خديت بلاتو غلفتو بابي كويسون، خديت بوشا دوي كما تشوفوا هكا. باش نعبي الميلونج تاعي نبدا نعمل في المكرون تاعي. دونك لهنا جي شوازي باش نخليهم يض. نجيو هكا دونك نجي لنا عندي الفشفاشه هذه باش نفشفش عليهم شويه هكا. جوست تنجموا تخليهم سامبل. دونك دي بايات نجموا تاخذوا صفايه هكا تحطوا فيها شويه كاكاو. دونك تعديو هكا في الكعبات يطلع منظر مزيان. انا طريف زدتها كولورون روج باش نعمل كعبات غوز. دونك باش نخلطها. لازمش راهو ما لازمش بو ماكاروني برشا. ردوا بالكم اذا كان فوزافي معناتها ماكاروني الميلونج تاعكم كل كي تزيدوا الكولورون بعد ردوا بالكم راهو ينجم يولي لكم جاري ياسر. دونك هذا تو البلاتو الاول حضر باش نحطو يرتاح كايت نص ساعه. تنوريكم بعد لازم تمسوه بصبعكم تلقاو لازم يولي معناتها فيه كي الكوش الشايحه من فوق. دونك كي تخليوه يرتاح لازم بلاصه ما فيهاش هوميديتي. ردوا بالكم تحطوه في بلاصه مثل الكوجينه تبداو تغسلوا بالماعون وهو بجنبكم. هزوه لبيت اخرى كان لازم خاطر لازمو فريمون يكون بعيد على الهوميديتي. فما حاجه اخرى نسيت ما قلتها لكمش زاده اللي كي بعد ما تحضروا مع البلاتو نتاع المكرون تاعكم هزوه وعملوا غربايه هكا كونطوار هكاك تخرجوا الهواء اللي في وسطو الكل. دونك ومن بعد تخليوه يرتاح 30 دقيقه. دونك توا نص ساعه تعدات باش نجي هكا نمسو بصبعي نشوفوا الكوش تعملت ولا سامحوني يديا بالكولورون. دونك شوفوا فما كي الكوش فوق تعملت ما عادش يلصق في اليدين. تو باش ندخلوا الفور على 150 درجه لمده 15 دقيقه. وردوا بالكم ديما على الصوره وانتم والفور بيان سور تحطوه بالمروحه من داخل معناتها شغل الشالور تورنونت. اذا كان الفور نتاعكم ما فيهش مروحه حطوا مغرفه لوح في الباب نتاع الفور تلفاسون يقعد الباب محلول شويه هكاك الهوميديتي تخرج على خاطر راهو المكرون يكره الهوميديتي. دونك تو خرجت كعبات المكرون من الفور. شوفوا محليهم. باش نخليهم هكا ما نمسهمش حتى لين يبردوا شويه ومن بعد نحيوهم من البابي كويسون. دونك ردوا بالكم تمسوهم هما سخان ولا يتكسروا. حبيت نوريكم دونك كعبه كفنها من داخل. شوفوا قدام موالوز
العشق اللي قاعدين تشوفوا اللي من برا تتقرمش، حسيلو ياسر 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 بنين. المهم كيما قلت لكم تنساوش لو ماكاروني با برشا، معناتها متبداوش تحركوا فيه ياسر بعد ما تحطوا الكولورون، راهو هذيك اكثر حاجه باش تهلك الماكارون. كيف كيف زاده ما تحطوش بلاصه يوميد، حسوا عليه وقت اللي هو يبدا يطيب. حاولوا حلوا عليه الفور كان ما تنجم، كان الفور نتاعكم ما فيهش مروحه باش الهوميديتي تخرج، ولا حطوا مغرفه روح كما قلت لكم. دونك احترموا المقادير وكل شيء، وان شاء الله بقدره ربي يطلع لكم ماكارون تحفون. باش نحضروا دونك تو الغاناش مونتي. باش نعمل انا زوز دو غاناش مونتي. باش نعمل واحده بالشوكولا بلون. شوكولا بلون تنجموا من بعد تزيدوها اللي تحبوا، تنجموا تزيدوها البات دو بيستاش، تنجموا تزيدوها البات دو نوازيت، بخلع، اللي تحبوا عليه حسيت تنجموا تزيدوها. وتنجموا تخليوها كيكه تحطوا فيها جوست الفاني. وباش نعمل واحده اخرى نفس لي زانغريديون، جوست باش نحط معناتها في بلاصه شوكولا بلون باش نحط شوكولا ولي ولا شوكولا نوار، تنجموا زاده تحطوا. دونك شنو نوريكم انا تولي بالشوكولا بلون. وكان تحبوا نتوما تعملوها بالشوكولا، دونك الشوكولا العاديه مع نوار ولا ولي، جوست تبدلوا هكا. باهي لهنا حطيت 60 غرام دو كريم افويتي، دونك انا استعملت هذه 35%. باش نحطها دونك تغلي، ومن بعد كي تغلي نوريكم لي تابلي بعدها. انا باش نعمل شويه بالكل خاطر ما عملتش ياسر دي ماكارون، دونك مش نعمل برشا غاناش مونتي. دونك حطيتها كما تراو على الغاز، زدتها 10 غرام عسل. دونك تحطوا عسل معاها 10 غرامات، تحطوهم زاده يذوبوا في وسط الكريم. كي غليت كيما قاعدين تشوفوا باش نحيها من العيداز، باش نزيدها دونك 100 غرام شوكولا بلون كيما قلت لكم، ولا شوكولا ولي ولا شوكولا نوار، نتوما واش تحبوا كيفاش تعملوه. دونك حطيت لنا الشوكولاته البيضاء باش نصب عليها تو الكريم هي سخونه، باش نبدا نحرك حتى لين تذوب كومبليتمون. دونك تحركوا هكا حتى تذوب الشوكولاته، وتخليوه بعد يبرد شويه حتى لين تولي تمسوه بيديكم ما يحرقكمش. لازم يوصل لتمبيراتور 40-35 دوغري حسب التقريب. تنجموا تعملوش ترمومتر، جوست تبسوا بيديكم كي تلقاو ما يحرقش معناتها ولا دافي، دونك نقول لكم وقتها شنو تعملوا. نحرك حتى لين ذوبتها كيما تراو. كان تفضلوا لكم هكا دي مغسول ما ذابوش، تنجموا تحطوها على البان ماري حتى لين تذوب كومبليتمون، ما يقعدوش فيها هكا لي غرومون هذوك. اون فوا الكريم نتاعنا والشوكولا اللي ذوبناهم بردوا، دونك باش نزيدهم 120 غرام دو كريم ليكيد هي بيدها اللي زدناها بكري، اما بارده مش مغلين هذوما، ونخلطوا بيان سور بالكدا، ما نركضوش جوست نخلطوا كهو. وتوا بيان سور فو بوفي لا بارفيمي اللي تحبوا، كيما قلت لكم تحبوا تحطوا فاني، تحبوا تحطوا بور دو بيستاش، بور دو نوازيت، براليني، دونك اللي تحبوا عليه تنجموا تحطوا. انا بالنسبه ليا باش نحط دونك البخليني، الغسيل موجوده على اليوتيوب نتاعي، دونك تراو شوفوها كان تحبوا. بخليني نوازيت، باش نزيد مغرفه كيكه كبيره ونخلط. دونك باش نزيد البخليني ونخلط، ومن بعد جو فيلمو كونتاكت ونخليها 24 اور في الفريجيدير. دونك توا جو فيلمو كونتاكت ونحطها في الفريجيدير حتى لين الغدوه باش نركضوها. دونك لهنا حبيت جوست نوريكم شنو عملت نفس الحاجه بالضبط هذاك اللي ما وريتكمش، اما لهنا حطيت شوكولا ولي في بلاصه شوكولا بلون. دونك كيف باش نغطيها جو لا فيلمي كونتاكت، وغدوه ان شاء الله نركضوها وباش نوريكم شنو باش نزيدوها. دونك تاو تعديو 12 ملي لي غاناش نتاعي زوز حطيتهم في الفريجيدير، دونك شدوا رواحهم. ما نعرفش علاش اللي بالشوكولا ولي طلعت خاثره اكثر، اما كي نركضوهم نورمالمون زوز يطلعوا باهيين. دونك تاو باش نركضوهم كيما ديجا البارح قلت لكم نخليهم 24 اور في الفريجيدير، اما انا نقصد ليله كامله 12 مش 24 اور. دونك باش نبداو تاو نركضوا فيهم. هما تاو لي دو غاناش نتاعي بعد ما حضروا، كان حسيتوها شايحه ياسر زيدوا الكريم فريش واركضوا مش مشكل. انا الحقيقه الشوكولا هذاك اش عملت، زدت هز شويه كريم فريش وزدت ركضت خاطر ياسر يابسه جاتي. دونك توا حضرت لي بوش، باش نحط الغاناش نتاعي في البوش، كل وحده بيان سور في بوش مش مع بعضهم، وباش نحط تو نعبي لي ماكارون تاعي. شي لي دو غاناش كما قاعدين تشوفوا. تو كما قلت لكم اون فا فوري لي ماكارون تاعنا. دونك نجي نحط الكريم هكا، نجي هذه من فوق ونبدا ندور هكا، ندور كعب على كعب. نعرفش كان فهمتوني ولا، خاطر بزوز يدين نجمش، لازمني بلوتو نستعمل زوز يديا.